بسم الله الرحمن الرحيم. اللقاء، ملاقاة. صباح الخير. صباح الخير. كيف حالك؟ كيف حالك؟ أنا بخير. أنا بخير. كيف صحتك؟ كيف صحتك؟ صحتي جيدة. كيف حال والدك؟ صحتي جيدة. كيف حال والدك؟ والدي بخير. والدي بخير. نهارك سعيد. نهارك سعيد. مساء الخير. إلى اللقاء. مساء الخير. إلى اللقاء. طاب يومكم. طاب يومكم. طابت ليلتكم. طابت ليلتكم. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. ومرحبا. ومرحبا. صباح. صباح. كيف. كيف. أنا بخير. بخير. صحتك. صحتك جيدة. جيدة. نهار. نهار. مساء. مساء. ليل. ليل. اللقاء. اللقاء.